رسالة راح نقولها ونعاودها، المعلومة انا كيما جاتني كيما حطيتها للناس، ربي يرحمها ويوسع عليها، كنا حابين نلقاوها حيه. نتوما طلعتوا النهار الاول قلتوا لنا في les réseaux اللي جاتو المعلومة ولا اللي شاف مروه ربي يرحمها يبلغنا. انا جات ناس بعثت لي واش كاين واش ما كاش، وصلت لك المعلومة كيما عطاوها لي. الطفلة ما عندي معاها، ما نعرفها، ما نعرف باباها، ما نعرفهم هما شكون، ما عندي معاهم حتى حاجة. هذا ما كان، هذا ما كان، هذا واش قلت انا باش الناس زعما ما تحسبنيش انا هضرت فيها درت بها حكايات. ولو كان ماشي نتوما قاعدين تكتبوا لي في اسمها، انا ما حش نهضر عليها. قلت هربت، oui قلت هربت، قلت لك المعلومة كيما جاتني كيما حطيتها لك. C'est bon، ما نزيد لك حتى حاجة. ربي يرحمها ويوسع عليها، ربي يصبر والديها، وثقتنا في العدالة كبيرة كيما لقيتوها. ماذا بكم تزيدوا تحروا لنا وشكون اللي دار الجريمة هذه. اي تقدر تكون اليوم راحت مروه ربي يرحمها او غدوه ان شاء الله، اي تقدر تكون طفله ولا طفل واحد من وليدات قسنطينه. وهذه غير الحكاية تاع مروه اللي بانت، والحكايات اللي ما مش باينين ربي اللي عالم بهم. شغل حسيتوني باللي انا شغل ضد الطفولة، شغل حسيتوني انا شغل انا ضد هذاك، شغل انا حسيت اباك شغل حسيت روحي انا هو المقنبع الكبير. دوكا نقول لك حاجة واحدة برك، الاب والام تاع مروه بوغاشيش ربي يرحمها ان شاء الله، انا نقول لكم الا كنت بالك الكلام اللي قلته فهمتوه بطريقة واحدة اخرى وقلقكم، انا نقدر نقول لكم سامحوني. راك شايف، سامحوني انا parce que ماشي من تربيتي نهضر في البنات هذوما اللي يتبحروا ولا زعما اللي يديروا حاجة ولا زعما اللي ينوضوا زعما باش نكبروا الحكاية. انا هو الوحيد الاول اللي كنت contre الحكاية دي باش ما تزيدش تشي. كيما جاتني المعلومة جيت حطيتها لكم، ما عندي سبب بالمقتل ديالها، ما عندي سبب، contraire انا جيت بلغت ال message كيما سمعت الناس تحوس عليها وناض الضجيج وكذا وناضوا كاع والناس عيطت لي اوبيرا تعيش ثاني زيد كيفاش تشوفي باش يهضروا كذا، جيت هضرت واش كاين واش ما كاش. C'est bon، تمنيت انا نلقاوها حيه، تمنيت انا تفرحت كي جا كي قالوا لي هذاك الخبر، tellement شديته وجبته وعطيته لكم، انا قلت الحمد لله مازالها بالك هي حيه. علاش انا تقلقت مور الضربة اللي طلعت انت هضرت عليها؟ بصح معليش، ما كاش اللي ما يطيحش في الغلط. بصح انا شغل ما قلتلكش ربي يرحمها فيها ولا فيها، non، المعلومة كانت معلومة واحدة اللي جاتني حطيتها لك. انا جاتني معلومة لازم نوصلها، بالك لو كان ما وصلتهاش بالك وكان كانت تما وما لقاوهاش. هذا ما كان، رانيش نبرر لك، ما رانيش نبرر لك، راني نحسن العون تاع انسان اب، parce que انا تاني راني اب، ماشي le seul اللي كنت نحوس عليها انا، الجزائر كاع كانت تحوس عليها والجزائر كاع كانت خايفة عليها. تسمى كيفاش انا contre الجزائر، زعما انا contre الشعب، زعما انا ما نحش كيما هو، زعما انا كي شغل كرهت نلقاوها. La preuve غير جاتني المعلومة قالت لي باللي راه من انا شفناها جيت نجري كيما قالوا لي. تحياتنا لكم وربي يحفظكم، ربي يرحمها ويوسع عليها ويجعل مثواها الجنة ان شاء الله. تمنيت لو كان غير هربت صح ولقيناها حيه، بصح اللي قام بالجريمة البشعة هذه او خلانا نلقاوها مقتوله.